هيا المهابيل تاع randonnée. Cross-donnée. هادو مجموعة تاع athlètes les anciens combattants. مهدي قلنا كلمة. صح هذه ماشي randonnée، هذه cross-donnée. في الهوده هاودين نجرو، في الطلعة طالعين نجرو. المهم sport activité. ما نديروش randonnée، نديرو workout. اللي عندها الدوخه والشقيقة ولا ما كلاهيش. ولتحت ما ناكلوش البنان. يوالف مع الوقت، يوالف. هذا فريد ancien athlète. Côtelette. دروك راه côtelette دخلها غير هبش. خونا اعطينا اسمك منا. قاده. De راسيم. خويا راسيم futur، هذا هو futur champion تاعنا، هذا هو. ان شاء الله نتمنوا لها المواصلة. عليه الامل، هذا هو اللي غادي. وهنايا كازانوفا تاعنا sprinteur. كازانوفا le champion كسموه cadet تاعنا راه عنده blessure، راه جاي يداوي هنايا. صحتكم. وان شاء الله يدير لنا minima ويدير لنا ان شاء الله يدينا صومات شابه هذا العام. وهذا من كاميروش هذا اللي راهي هذا ancien combattant. هذا عندك هذاك الكرش دواره ومازال يجري. مشارك في ال championnat. هو شوية البوا، هو شوية ال championnat كيعيطوا. مازال شوية هذه الشحمه نقلعوها ان شاء الله. عندنا واحد 4 ولا 5. مادام الشحمه كاينه ما غادي دير والو، غنقول لك من دروك. احكي لهم على الطليان، احكي لهم على الطليان. عندنا 4 كيلو نقلعوها ان شاء الله ونتريقلوا في 4 كيلو غادي تزيد 4 كيلو ونربحوا هذا المصغر هذا. قاعد تضرب في البغرير ولا كسموه. خاطرني بغرير. حبسنا السكر، حبسنا limonade، حبسنا الخبز، حبسنا رانا ريجيم. ايوا ان شاء الله رانا نخدموا. عندنا شوية blessures اليوم، les adducteurs شوية نبردوهم شوية ان شاء الله ونولوا للميدان. ايوا خويا اللي بغى يجي مرحبا به، ما عندناش حنا بروتوكولات شوالا كلشي مع 9 Sauvage. غادي تخلع في الطلعة في التهويده تخلع. Les karatékas، les judokas، les athlètes، les footballeurs، كاع les anciens، les vétérans الصغار. نداوكم هنا بالماء بارد والماء بارد، ها ماشي نقول لكم. ها هو راه يقولها لكم les adducteurs، les blessures تاع les ischios، البرد اخويا كيما الرواسه. كاع عالج نفسك بنفسك والارض مسطحة يا خويا. الارض ماشي مسطحة، الارض مسطحة خويا. السحاب صورني. هيا زين روحك كروية. تعال صورني. هيا ها plongeon معاه بدون شنش. Plongeon مازال عاد واحد 2 minutes. هيا بصحتكم. هيا صحة.